طبعا ليك امنت المنصب الجديد اللي هو رئيس مجلس شباب مصر. لا، رئيس حكومة شباب مصر. مبروك عليك. الله يبارك فيك. وطبعا دي ثقة كبيرة في رئيس الحزب. أنا سعيد جدا الدكتور أحمد عبد الهادي اختارني كأول نواه للحكومة في حكومة شباب مصر على مستوى الجمهورية، وده شرف ليا إن أنا بمثل الحكومة كأول دورة، ومبسوط أكتر لأن أنا بمثل شمال سيناء في الأساس. وكون إن حزب شباب مصر والدكتور أحمد عبد الهادي يختار قيادة من الحزب في شمال سيناء ده شيء كويس جدا جدا جدا، ويبين للناس اللي موجودين سواء كانت حكومة أو شعب أو شباب إن شمال سيناء ما فيهاش إرهاب وما فيهاش مشاكل. شمال سيناء ناس محترمين جدا جدا وناس على قدر المسؤوليه ويقدروا يمثلوا الحكومه، بالدليل ان انا واحد من حزب شباب مصر ومن شمال سيناء، وحاليا انا بمثل رئيس حكومه شباب مصر في اول حكومه في حزب شباب مصر، وده شرف عظيم ليا ان انا اكون من شمال سيناء وامثل الحكومه، وبقدم ان شاء الله اطروحه للشباب للمستقبل ان دي نواه لينا ان احنا هنشتغل عليها في ظل الشهرين اللي احنا تولينا فيهم، وباذن واحد احد في الشهرين دول هنطلع كل المشاكل شمال سيناء في الشباب والرياضه زي ما انطلق مننا بالظبط، وهنعاون رئيس الحكومه القادم باذن الله في الملف القادم اللي الدكتور احمد هيحدده. ولكن انا كل سعادتي وفرحي اللي انا عايز اوصله للناس ان اختيار قياده حزب شباب مصر ممثل بامين عام حزب شباب مصر في شمال سيناء ده لفته انسانيه محترمه، اذا كان في الدور العمل لامانه شمال سيناء، اذا كان في ان الشباب دول مش ارهاب ومش خونه ومش على قدر المسؤوليه، لا احنا على قدر المسؤوليه ونقدر نمثل، وان شاء الله في القريب العاجل هيكون فينا حد وزير او حد رئيس حكومه بالفعل من الناس اللي هتحضر ان شاء الله. مبروك عليك. شكرا جزيلا. يا سويلم، انت ايه رايك بقى النهارده في اختيار رئيس مجلس وزراء او رئيس حكومه في حكومه حزب شباب مصر؟ استاذ هاني ان شاء الله يكون عنده المسؤوليه. استاذ هاني من الشخصيات المحترمه. استاذ هاني بيمثل شمال سيناء، بيمثل حزب شباب مصر على مستوى المحافظه وعلى مستوى محافظات مصر كلها. استاذ هاني ان شاء الله هيكون فعلا رجل مسؤول هيدي حقه بكل حاجه يعملها ان شاء الله، توصل معلومه عشان نوصل. استاذ هاني اختار شمال سيناء عشان نوصل للعالم كله ان شمال سيناء فيهاش ارهاب. شمال سيناء يعني شمال سيناء اللي كل الاعلام بيتكلم عنه بيقول شمال سيناء. شمال سيناء انا عايزك تروح تيجي شمال سيناء، انا عايز كل الناس تيجي شمال سيناء، 10 العرب. الاعلام مش مدين حال فرصه ان نتكلم، كل حاجه تطلع في شمال سيناء ان شاء الله. ماشي يا ريس، شكرا. انت تقييمك ايه بقى في اختيار رئيس حزب شباب مصر لاول رئيس حكومه لحزب شباب مصر؟ طبعا الثقه بتاعتنا في الاستاذ هاني ثقه كبيره، فهو كامين عام على مستوى المحافظه ورئيس حكومه شباب مصر. رئيس حكومه شباب مصر، فشرف لنا كلنا الواحد من شمال سيناء اللي مسك رئيس الحكومه، وده يعني شرف لمصر كلها ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. اسلام عيد، انت ايه رايك بقى في اختيار اسلام عبد اللطيف اسلام عبده؟ ايه رايك بقى في انا من وجهه نظري هو اختيار في الوقت المناسب والراجل المناسب. يعني هو الاستاذ هاني اهل لهذا المكان وانا افتخر عليه في السياسه ان شاء الله. محمد يا مرز، اختيار الدكتور احمد عبد الهادي لاول رئيس حكومه في شباب مصر. لا انا في الاول احب اجيب التاريخ من الاول، من البدايه. لا مش من الاول. لا بقول البدايه. دراسه التاريخ دي هي اساس في اي مجال. انا كراجل قانون دراسه التاريخ لازم تعرف القانون بدا ازاي عشان تعرف تطور. طب تمام، اتفضل. فهو من البدايه احب اوضح على دخول حزب شباب مصر كان السبب الرئيسي الاستاذ هاني العربي. تمام. الراجل انا قعدت رئيس الحكومه الجديد اقتنعت بيه، اللي بيقولوا بيه وفي بيه من البدايه. في الوقت ده كله بقى اللي هو تم اقصاء شمال سيناء عموما يعني من الدوله عموما. بس كده كبدايه مفيش اقصاء، هو اول رئيس حكومه لشباب مصر يعتبر من شمال سيناء. لا ما هو احنا هجيب لك من البدايه، احنا بتكلم عن الدوله عموما. تمام. تم اقصاء شمال سيناء، يجي في الوقت ده اللي اهتم بشباب شمال سيناء حزب شباب مصر.
والدليل على كده ان هو تم اختيار رئيس الحكومه اول رئيس حكومه من شمال سيناء. من شمال صح. شمال مصر هو الاستاذ هاني يعني الدولة أقصت الدولة أقصت شمال سيناء، ولكن حزب شباب مصر اهتم بشمال اهتم بشباب مصر. واداها اول نظام. طب احنا نتمنى ان احنا طبعا واحنا بنعاني من مشكله برضو عندنا ان احنا بنقابل عندنا كذا حزب سياسي عادي بشغلنا يا اسلام. هو بشغلنا وانا مش حابب اشتغل بشغلنا. تمام. انا مش بحب امدح بحد وهو غلط. تمام. ده مش مبدئي ولا طريقتي. تمام. انا احب اقول له الحلو احب اشيل بيه والوحش احب اقول له انت وحش. تمام. ما يهمنيش هو يحبني ما يحبنيش، انا اللي يهمني اللي دمه وحش يتحاسب. احنا ليه مشكله كبيره بسبب الموضوع ده، وبنعاني بسبب الموضوع ده، مش بنحب نطبل ولا نعمل لحد. تمام. دي مشكلتنا. عموما مبروك عليكم اول حكومه